هاتها من عندك يا رب، هاتها من عندك يا رب. يا رب الناس المؤذيه دي مش مكانها هنا، مش مكانها وسطنا عشان يعملوا في اللي بيسبحك ده يا رب. ما انا بنده للناس كلها يا رب، ما فيش حد بيستجيب. يا رب انا لجأت لك انت يا رب على ده اهو، على ده اهو يا رب. ده هو بيقول لك يا رب. الناس ما عادتش بتقول يا رب، الناس ما عادتش بتبص يا رب، اللي ما عادوش بيبصوا للحاجه ده اهي. هي ليه الحكومه ساكته؟ هو ليه الموظف قاعد ساكت وسايبني كده؟ هو فين قانون حمايه الارض الزراعيه؟ اسعى انجن ويقولوا عليا مجنون. ليه مستنيين عليا ليه لحد دلوقتي؟ لحد الزرعه ما تقلع سنه تجيب سنه تجيب سنه لحد ما عدينا 3 سنين نخش في الليفل الجديد. الناس شغاله اهي، الناس شغاله اهي بتكسب وتاكل عيش، وانا ارضي باظت اهي. ده كان يتلحق من بدري، ده هيتغذى منين ده؟ ده هو اللي هتاكليه يا شعب مصر. هيروح فين؟ هيجيب منين؟ ايه هو انا بصنع حديد عز؟ حاطين لي اسمنت؟ ايه ده اهو، ايه ده اهو؟ قولوا لي اعمل ايه؟ لما الناس كلها واقفه بتتفرج انا بقيت فرجه؟ انا ندهت لبتوع المحتوى عشان يجي يصوروا، عشان نخوش شويه فساد. عايزين الدوله تطلع لقدام، احنا بنقول مصر تطلع لقدام. هي دي مصر هتنبني؟ ايه الفساد ده؟ ده العفش ده العفش احنا بنجيبوا له رش مبيد عشان يموت، ما جبناش مبيد والعفش مشي. ده رش حشائش مشي. ليه كده؟ ليه كده؟ الناس دي هتتفرج علينا ايه؟ اصحاب الارض كانوا يتفرجوا علينا عشان ايه ده كله؟ الشركه بتتفرج على عشان ايه؟ ده يرضي ربنا؟ والله لو فرد واحد ده يطلع يضرب في النار، والله لو فرد واحد ده يضرب في النار. لما القواضي تتحبس في المكتب، لما الحاجات تتحط في الادراج، عشان ايه؟ عشان صاحب الشركه راجل معاه فلوس. مفيش اكتر من كده. انا جبت يا اخي، في فرق ما بين الاحترام وفي فرق ما بين الضعف. انا قوي عشان خاطر على حق، ده ما يرضيش ربنا. لا حول ولا قوه الا بالله. بلاش كل مسؤول، بلاش كل واحد يجي يبص، ده ما يرضيش ربنا. انا بكلمه معاكم دلوقتي بفك عن نفسي عشان هنفجر، ده ما ينفعش. البلد كلها قاعده، كل واحد عنده ارض، مفيش ده بيحصل في ارض غير في ارضي انا. عشان ايه؟ عشان انا محترم. ما ده يحصل كله كده. ادي اصحاب الشركه، مفيش واحد قال لي بتعمل ايه. ده ما يرضيش ربنا. الناس كلها تيجي تشوف، وانا خلاص استعبدت امري لله. ما عادش في نتيجه، ما عادش عندي احترام، ما عادش عندي طاقه، مفيش طاقه خلاص. مش همسك في حد. لا حول ولا قوه الا بالله. هاتها من عندك يا رب، هاتها من عندك يا رب.